السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، وفي حلقة استثنائية سأتحدث فيها عن إجابة سؤال، وهو: هل هنخرج من هذه الدورة بمنتج؟ نستطيع أن نقوم بإنشاء برنامج كامل؟ والإجابة نعم. في هذه الحلقة إن شاء الله أنا سوف أتحدث عن المنتج النهائي اللي إن شاء الله سنقوم بإنشائه from scratch من البداية حتى النهاية مع بعض في نهاية هذا الكورس بإذن الله، وهو عبارة عن برنامج سأقوم بشرح تفاصيل هذا البرنامج وماذا نريد منه، وإن شاء الله بعد انتهاء شرح الحلقات سنقوم بتنفيذ هذا البرنامج عمليا سويا. فهيا بنا. البرنامج اللي أنشأناه هو برنامج بيقوم بالتعامل مع الانفويسز أو المستخلصات الخاصة بالمقاولين اللي بتصل إلى شركة معينة. فالمفروض إن هذا البرنامج بيقوم به المستخدم أو شخص في وظيفة الدوكمنت كنترولر. بيقوم هذا الشخص بأخذ المستخلصات وعمل لها سكان وادخلها في البرنامج وعمل لها ريجستريشن وتوزيعها وعمل لها ديستريبيوشن بناء على مجموعة من القواعد والرولز. خلينا نشوف البرنامج. أول ما نشغل البرنامج زي ما أنا شفت بيظهر شاشة، المفروض إن البرنامج عندنا بيظهر لنا شاشة لوجين. الشاشة ديت بيتم فيها اختيار الأسماء اللي موجودة، ودي بتدخل عن طريق الأدمن، بيكون مدخل الأسماء فممكن يكون أكتر من يوزر. والباسورد عندنا زر كلير علشان نفرغ الخانتين دولا، وهنا في زر آخر لتغيير الباسورد زي حب الشخص ان هو يغير الباسورد ليه، واللوجن عشان يدخل على البرنامج، واكزيت عشان يخرج تماما من البرنامج. انا هستخدم ابتداء الادمن وهضع الباسورد ثم لوجن، فتجيلي شاشة Invoices Control System، وهنا اللوجو بتاع الشركة الخاص بالشركة، وفي هنا زر صغير بيدخلني على اللوجن سكرين تاني، لان انا بالادمن لما بدخل بالادمن الزرار ده بيشتغل معايا زي ما احنا شايفين، وبالتالي خصائص الادمن بتكون كلها شغاله. لكن انا لو ضغطت على زر اللوجن سكرين ودخلت بيوزر تاني باسورد، فاجد ان زر الادمن خلاص توقف عن العمل، وهذا الشخص يوزر عادي ما يستطيعش ان هو يقوم ببعض الاعدادات اللي هي خاصه بالادمن. هرجع تاني لان انا احب ان انا اظهر بيانات الادمن في نفس الحاله دلوقتي. اكزيت ابلكيشن هيخرج تماما من التطبيق. الانفويسز بتدي لي شاشه تانية لادخال المستخلصات. لوك شيت بيفتح لك اللوك شيتس. الريبورتس بيوديك على التقارير. ببساطة مجموعة من الأزرار، وأدمن بتدخلك على شاشة الأدمن ليقوم بوضع بعض القواعد الخاصة بالبرنامج. Invoices بتفتح لي شاشة الانفويسز، Invoices Registration Form، ودي فيها 3 تاب: Information عن الانفويس أو المستخلص اللي جاي، الاتاشمنت الفايل اللي هيتعمل له اتاش، الورك فلو اللي هيتم تصميمها أو عملها بحيث انها تتوزع اوتوماتيك عندما نضغط على زر ديستريبيوت، يقوم البرنامج مباشرة بتوزيع الدوكمنت عن طريق الاوتلوك او اي ايميل معتمد مرتبط بالبرنامج. في الانفويسز الانفويس نمبر، وهنا مجموعة من الانفويس احنا مدخلينها، فيستطيع انك انت تختار اي انفويس، وبتختار الانفويس. بمجرد اختيار الانفويس والانتقال من الخلية فالمفروض ان هو بيجيب لك بيانات الانفويس ده، الانفويس ديت، تاريخه، تاريخ الاستلام، البورشيز اوردر نمبر، الشركة ومختصر الشركة، السايت اللي خاص به الانفويس ده، نوع الانفويس دوت جاي من سبلاير ولا كوميرشال ولا سب كونتراكتور، هل هو على حسب ديسيبلين سيفل او ام اي بي،
الفايل نمبر الهارد كوبي اللي بتخزن فيه، واذا كان في بعض الكومنتس. وبيدي لك في الشاشه الجانبيه هنا الانفويس، وبيدي لك اذا كان هو تم توزيعه او لا. وهنا في مجموعه من الزراير تحت او الاشكال، لما بتبقى كلها زرقاء معناها ان الريكورد ده تم تسجيله وتم توزيعه وتم الصاق الاتاشمنت او الهارد كوبي بعد ما اتعمل له سكان بيه. يعني هناخد مثلا مثال تاني لاي انفويس تاني، هنلاقي ديت بقت لونها احمر ومش متعلم عليها، يبقى ديت مفيش فيه اتاشمنت، يبقى انا لسه ما عملتش سكان، او عملت سكان بس ما ربطتوش لسه بالبرنامج او ما دخلتوش داخل البرنامج. وكذلك لو ما كانش متوزع هتلاقي ديت برضو باللون الاحمر. ما ممكن مثلا ده متوزع مثلا على سبيل المثال زي الانفويس ده، يبقى الانفويس ده تم عمل ريجستريشن ليه لكن لم يتم توزيعه بعد وما تعملوش السكان وربط السكان بالبرنامج. في برضو خاصية احنا عاوزينها في البرنامج، ان انا لو انا جيت مثلا وحطيت 3-4 حروف فبيدي لي، يعني لو انا عندي مثلا ده اختصار الشركة اللي مقدمه لي الانفويس ADC، فاجد كل الانفويسز اللي ADC سلمتها لي تظهر قدامي على الجانب الايمن. يبقى انا برضو الانفويس اللي جاي عارف رقمه كام واقدر اقارن رقمه اذا كان متكرر او مش متكرر. وطبعا هنا لو متكرر مش هيدخل يعني. طيب مبدئيا خلينا ناخد مثال قدامنا هنا. سيف نيو انفويس هيدي لك انفويس جديد. طبعا انا لو عملت سيف نيو انفويس للانفويس دوت هيقول لي هدي لي رساله خطا، او يدي لي رساله يقول لي لا الانفويس ده موجود. ابديت انفورميشن، يبقى لو الانفويس ده انا طلعت بياناته وحبيت ان انا اعدل في حاجه فيه، اقدر استطيع ان انا اعدل، مثلا اضيف حاجه، اضيف كومنت، اعدل في شيء سايت غلط، اصحح الشيء اللي انا عملته واعمل ابديت، فيتم استبدال البيانات الداخلي الموجوده بالبيانات الجديده. ديليت ريجستريشن هيمسح لك الايه الريكورد ده. دي تقريبا الشاشه اللي موجوده. وهنا ورك شيتس بيوديك لاوراق العمل، والمين سكرين بيوديك على الشاشه الرئيسيه اللي احنا كنا جايين منها. في الاتاشمنت بيظهر لك هنا الاتاشمنت فايلز ومعمول لها نيمينج كونفنشن ستاندرد احنا مصممينه داخل البرنامج، وبالتالي عنده ملحق بيه فايلين PDF الانفويس ومعاه حاجه تانية او اي شيء تقدر انك انت تلحقه. اتاش فايل فهيدي لك صلاحيه بانك انت تضيف ملف، ولما بتعمل اتاش فايل هو بيدي لك اوتوماتيك الاسم بناء على قاعده انت واضحها، او يسمح للادمن ان هو ديزاين نيو او نيمينج كونفنشن. فالادمن الزرارين دول مش هيظهروا معاك الا اذا انت كنت ادمن. وهنا في الديزاين نيمينج كونفنشن بيدي لي شاشه بستطيع فيها ان انا لغايه 10 خانات اقدر احط ستاندرد الايه لمسمى الفايل، بحيث ان انا مثلا على سبيل المثال ان مثلا المشروع ثم اندرسكور ثم INV يعني ده انفويس، ثم اندرسكور مثلا اختصار الشركه، ثم السنه اللي جاء فيها، ثم رقم الانفويس مثلا. يعني ده ستاندرد معمول للدوكمنت دي، وبالتالي تقدر انك تصممه. وكذلك برضو عندنا شاشه فيها مجموعه من الرولز اللي استطيع ان انا احط هذه الرولز او اقننها، بحيث اذا كان في اختار مثلا الانفويس ده كوميرشال فيحط ابريفيشن شكله كذا. اذا ده كله خاص بالادمن. الزرارين دول مش هيكونوا شغالين معاك لو انت دخلت بيوزر عادي. هنا بيظهر لك مجموعه الملفات اللي هي تم الحاقها او الاتاشمنت، وبالتالي تقدر تقف على اي واحد فيهم وتعمل له رينيم او تعمل له ديليت او تضيف واحد جديد. في الورك فلو هنا ممكن يبقى عندي انا اكثر من ورك فلو ستاندرد، يعني انا ممكن اسجل مجموعه من الورك فلوز ويبقى ليها مسميات هنا. والايميل تكست انا في كل انا ممكن ابعت الانفويسز ديت مثلا ستاف توب مانجمنت، ففي ديباجه معينه بتتحط في الايميل، ومثلا ببعتها لمهندسين الموقع التنفيذيين مثلا فديت ديباجه ثانيه. يعني انا ببعت اكثر من ايميل، فممكن اختار البادي التكست بادي الخاصه بالايميل على حسب ما انا عاوز. طبعا الاسامي المسميات ديت ممكن تغييرها بشكل يكون مفهوم. عندنا نوعين من الورك فلو، ان انا يكون النظام اللي انا هشتغل بيه في المؤسسه او في الشركه انا ماليش دعوه بعد كده، يعني انا ببعت الستيب واحده بس. مثلا ده اول شخص ده الدوكمنت كنترولر اللي بيستلم الانفويس،
ومجرد ما بيستلم الانفويس هو بيعمل ديستريبيوشن لفيرست ستيب. بعد كده كل شخص في المكان الخاص بيه بيرسل للستيب اللي بعده بناء برضو على برنامج زي ده او فايل زي ده معاه، وكلهم بيصبوا في فايل مجمع اللي هو المين انفويس على الشيرنج او على الكلاود، وبالتالي بيحصل عمليه سينكرونايز وبيحصل عمليه تجميع من جميع الاطراف اللي بتشتغل في اماكن مختلفه. او ان انا اعمل اول ورك فلو ستيبس، وبالتالي هو هنا هيقوم بتوزيع او يعمل ديستريبيوشن لكل الستيبس اللي موجوده على حسب السيستم اللي بيكون معتمد داخل الشركه. الديو ديت المفروض المستخدم ان يتم تنفيذ الاكشن على الانفويس ده امتى، وهنا الليفل 2 او سي سي والايميلز بتاع الاشخاص، وبياد الايميلز هنا مع الليفل 2 والسي سي، والديو ديت لكل شخص من الاشخاص دول المفروض ان هو ينفذ الكلام ده امتى. بنقدر نعمل ريبليس لاي شخص، بنقدر نعمل ديليت لاي ايميل او شخص، بنقدر نعمل سورت للليسته ديت، ثم في النهايه بنعمل ديستريبيوت. لما نضغط على ديستريبيوت بيتم توزيع اوتوماتيك على حسب بناء على الايميلات وبناء على البادي والورك فلو، بيتم توزيع او عمل ديستريبيوشن للوثيقه دي او للانفويس ده. ده تقريبا شرح ببساطه شرح شاشه الانفويس. يبقى بتتكون من 3 اجزاء. نرجع تاني على الورك شيتس. مثلا احنا طبعا ممكن نجيب الورك شيتس من هنا، وممكن نجيب الورك شيتس من سكرين اللوك شيتس يعني. لو ضغطنا على اللوك شيتس بتدي لي سكرين ديت عباره عن مقدمه، والمين يرجعك تاني على الشاشه الرئيسيه. الانفويسز ترجعك على شاشه الانفويسز وهكذا يعني. طيب هنا عندي الانفويسز داخله، دي الداتا بيز بتاعتي اللي موجود فيها المعلومات الخاصه بالانفويسز، وعندي في شيت ممكن يكون طبعا ده مخفي للورك فلو اللي تمت او اللي بتتم، وعندي داشبورد او ريبورت بيتم على اللي هو بيجي برضو من هنا، ان انا اقدر اجيبه من هنا اوصل له، او ان اجيبه من الريبورتس هنا. ده ريبورت بيبين الانفويسز اللي دخلت كلها سامري ليه في كل السايتس وفي كل السنوات وفي كل الاشهر، او في سايت معينه او في سنه معينه، مثلا سنه كذا، وفي شهر معين مثلا شهر واحد، فيدي لي في شهر واحد من سنه 2021 على مستوى كل على مستوى المشروع في كل المواقع اللي عندي كم انفويس جه او استلمته في كل يوم، وفي بالنسبه للسايتس قد ايه، وبالنسبه هو سبلاير قد ايه، وسب كونتراكتور قد ايه، وكوميرشال قد ايه، وده الاجمالي ليه، وهكذا. وانا استطيع طبعا انا احدد لكل اختار من هنا موقع معين او كل المواقع او سنه معينه او كل السنين وهكذا، او اشهر معينه وهكذا. نرجع تاني لشاشه المين. لو انا ضغطت على الادمن الاقي ان الادمن عنده صلاحيه ان هو يضيف يوزر، وبالتالي انا عندي 2 يوزر هنا، انا اقدر اضيف اي يوزر هنا ويبقى في يوزر جديد، او ان انا اعدل في يوزر او امسح يوزر. وبالتالي لو هو اضاف يوزر، لو الادمن اضاف يوزر جديد، ولما اليوزر بيجي يدخل على شاشه اللوجن بيجد اسمه، لكن طبعا مبيبقاش فيه باسورد، فلما بيدخله على شاشه ثانيه يخليه يعمل الباسورد وريتايب للباسورد ويأكد له عليها، وبعد كده يبقى خلاص اليوزر يستطيع انه يدخل بيه. كذلك يقدر الادمن ان هو يضيف اسامي شركات ويضيف اختصارات للشركات. كذلك يقدر يضيف البودي الايميل بودي تكست زي ما قلنا، يعني مثلا ده بودي 1 اللي انا قلت عليه مثلا في المثال السابق، مثلا دي سير مدام كذا، ده اتاشمنت كذا، او 2 مثلا وهكذا. تقدر انك انت تضيف اي بوديز. الديزاين كونفنشن اللي هي شاشه تصميم ازاي الفايل لما يتعمل له اسكان البرنامج اوتوماتيك يسميه بشكل معين. وعاملين وبرده في اتاحيه انك البرنامج لما بيسمي لك الفايل بيدي لك اسم الفايل، وبيسمح لك اذا كان في استثناء انك انت تغيره بشكل معين لظروف معينه. كذلك اليوم ليه نيم ايميل، فهنا برضو بتضيف الايميلز بتاعت الشخص اللي تحب انك انت تضيفه، والديبارتمنت اللي هو فيه. الكومباني ديبارتمنت تقدر تضيف اي ديبارتمنتس جديد بالنسبه للشركه.
الورك فلو نفس القصه، انك تقدر تضيف اي ورك فلو وتحددها. فتقدر انك انت تختار الايميل، تختار القسم، تختار الليفل، وتضع المستويات هنا. تقدر تاد يوزر، تديليت يوزر، تعمل سورت ليها، وبعد كده تعمل سيف للورك فلو. فتصبح الورك فلو دي خلاص معروف ان الستيب الاولانيه فلان، ثم الثاني فلان، او اكتر من شخص في نفس الستيب. يعني الستيب الاولانيه بيروح ل3 اشخاص، هم فلان وفلان وفلان بالايميل بتاعهم، وهكذا. تقدر تعدل، تقدر تمسح، تقدر تغير فيها. هنا برضو الفولدر اللي هتسميه بحيث ان كل الانفويسز ديت تتوضع فيه. ده السامبل الانفويس مثلا اي ان في، يبقى ده الفولدر اللي كل الانفويسز لما هتتحفظ هتتسجل هنا في المكان ده. وده الفايل اللي احنا بنشتغل بيه. وفي فايل عندي اسمه مين انفويس، ده بيجمع من كل الاشخاص اللي بيشتغلوا. يعني ده الدي سي، ده الدوكمنت كنترولر. ممكن تلاقي فيه فايل تاني مع الفاينانس، في فايل تاني مع الكيو اس مثلا، في فايل تالت مثلا مع الكونتراكت. فكل واحد فيهم بيشتغل بالجزئيه بتاعته في المنظومه بتاعته، بس كل واحد فيهم بيصب في المين فايل ده، وبياخده برده من المين فايل ده، او اكثر من مين فايل على حسب السيستم اللي يكون بتصمم. يعني يبقى الادمن يستطيع ان هو يعدل في جميع هذه الاشياء. رجعنا تاني للشاشه الرئيسيه، وبعد كده احنا نقدر نعمل اكزيت للابلكيشن ونخرج. ده ببساطه التطبيق. اعتقد التطبيق فيه امكانيات كبيره جدا جدا، ويعني انت ممكن تستشف منه وتاخد منه اشياء كثيره تعملها. في ازاي انك انت تخزن، في ازاي انك انت تعمل ريتريف، في ازاي انك تبعت بالايميل، تشيك سكان، تغير النيمز، تتعامل مع الفايلز. يعني في بصراحه انا شايف ان في مجموعه كبيره جدا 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 من المعلومات. ان شاء الله التطبيق ده احنا باذن الله هنقوم بتنفيذه فروم سكراتش، يعني من البدايه هنقوم تصميمه واحده بواحده ان شاء الله بعد انتهاء الحلقات التدريبيه. لكن يعني انا بس انصح بشيء، ان لابد ان الناس يعني تشوف كويس وتذاكر الكورس، تذاكر الحلقات وتهتم بيها. لان لما هنيجي نشتغل في البرنامج ده انا مش هقعد اشرح الكود اللي موجود بتفصيله، اشرح لك هو الاف معموله ازاي، خلاص انا شرحتها قبل كده. لكن انا هقول لك انا جيت هنا استخدمت اف عشان كذا مثلا، وعملنا كذا. فهيكون في شرح للبرنامج ازاي انك انت تعرف تعمل برنامج من الاول، من البدايه حتى النهايه. ازاي ترتب الحاجه مع بعضها وتربطها، ليه حطينا دي هنا، ليه عملنا دي كده. لكن مش هقدر ان انا ارجع لورا بان انا اشرح تفاصيل الكود او تفاصيل السطر البرمجي. لا، ليه؟ لان انا شرحته قبل كده. فمهم جدا جدا ان احنا لما نوصل لمرحله ان احنا نيجي نطبق الابلكيشن ده، ان الناس تكون يعني ذاكرت الحلقات كلها واستوعبتها بشكل جيد. ان شاء الله التطبيق ده انا شايف باذن الله يعني ان هو نموذج ممتاز ومميز. يستطيع الناس ان شاء الله اذا نفذناه مع بعض باذن الله ان هم يعملوا اي ابلكيشن هم عاوزينه بشكل بسيط ان شاء الله. وبكده ان شاء الله احنا وصلنا لنهايه حلقه اليوم باذن الله. نراكم ان شاء الله على بركه الله في السلسله ونكمل فيها. دي حلقه استثنائيه كما قلت سابقا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.